السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في درس جديد. فهذا هو الدرس الثالث من الدروس ديال لي زوند ديال الموجات. دونك هذا هو الدرس الأخير في الدرس ديال الموجات لي زوند لومينوز. يعني غنتعرفوا على اشنو هما لي زوند لومينوز، غنتعرفوا على اشنو هما لي بروبريتي دي لوند لومينوز. دونك اول حاجه غنبداو بها هي لا ديفينيسيون ديال هاد لوند لومينوز، يعني التعريف ديالها. دونك كون فو فوي ايسي اي لوند لومينوز اي لوند الكترومagnétique، يعني تتكون لنا من جوج ديال الكلمات اللي هي الكتريك اي مagnétique، يعني كهربائيه ومغناطيسيه، qui se propage dans les milieux matériels transparents. Donc هاد لي زوند الكترومagnétiques تينتشروا لنا في واحد لو ميليو اللي هو مادي وشفاف. داكوغ اي ميم دون لو فيد. دونك سطروا لي على هادي مزيان. دونك هاد لوند الكترومagnétique حتى هي تتبروباجا في واحد الوسط اللي هو لو فيد. داكوغ دونك في الفراغ تتنتشر لنا هاد الموجة اللي هي الموجة الكهرومغناطيسية الكترومagnétique. دونك هنا كما تلاحظوا معنا في هاد الكراف ديالنا، دونك هنا عندنا لو سونس دو بروباغاسيون ديال هاد لوند هادي. كما قلت لكم بان لوند ديالنا فهي تتكون من لوند الكتريك اي مagnétique. دونك كما تلاحظوا هنا هاد لوند هادي اللي بالاخضر فهي لوند الكتريك اللي ترمزوا ليها ب. دونك الكتريك هادي هي لوند الكتريك، داكوغ، كهربائيه. ثم هاد لوند هادي اللي بالاخضر، بardon، هاد لوند اللي بالاخضر تتبدا لنا من هنايا فهي لوند مانيتيك. داكوغ، ايوا. دونك هاد لانترسيكسيون ديال هاد دو زوند تعطينا اون لوند الكترومagnétique. دونك عقلوا على لا ديفينيسيون ديال لوند الكترومagnétique. داكوغ، دونك دابا تعرفنا على اشنا هي لا ديفينيسيون دي لوند الكترومagnétique. دابا غندوزو لا فيتيس ديال هاد لوند الكترومagnétique. قلنا بان هاد لوند هادي تتنتشر لينا في واحد لو ميليو ترانسبارون، داكوغ، و تتنتشر لينا في لو فيد. داكوغ، دونك عندنا لا فيتيس اللي تنحسبوا بها هاد لوند في ان ميليو ماتيريال ترانسبارون عندها واحد العلاقه، و حتى لا فيتيس دون لو فيد عندها une autre relation. D'accord, donc هنا في لو ميليو ترانسبارون عندنا هاد لا رولاسيون هادي اللي هي في ايكال لوندا فوا ان. دونك هاد لا رولاسيون راه تعرفنا عليها في الدرس السابق ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف. داكور، لوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. داكور، دونك هادي هي لا فيتيس بالمتر بار سكوند. عندنا لا لونغور دوند، هادي هي لا لونغور دوند، يعني طول الموجة، لونغور دوند. ثم عندنا هادي هي فريكونس اللي هو التردد. دونك هادشي كامل تعرفنا عليه في الدرس اللي سابق. داكور، دونك هنا هاد لا لونغور دوند في واحد لو ميليو ماتيريال ترانسبارون. داكور، دونك هادي هي لا فيتيس. هاكا تنحسبوا لا فيتيس في واحد لو ميليو ماتيريال ترانسبارون. دابا غندوزو الى عندنا وبغينا نحسبوا هاد لا فيتيس هادي دون لو فيد، يعني في الفراغ. دونك لا رولاسيون تتبدل لينا، ما نبقاوش تنخدموا بفي، تنخدموا بسي اللي هي لا سيليريتي. داكور، دونك هاد لا سيليريتي هادي راه لا فالور ديالها سي ايكال 3 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. Donc هاد لا رولاسيون هادي بلا ما تحفظوها راه تعطى لكم في لي دوني. داكور، ثم عندنا لوندا زيرو. دونك هاد لوندا زيرو هي لا لونغور دوند، دون لو فيد. دونك هادي هي لونغور دوند dans le vide. D'accord. ثم عندنا لا فريكونس ديالنا.
دونك ردوا البال مزيان الله يرضي عليكم الا قال لك كالكولي لا فيتيس دون ان ميليو ماتيريال ترونسبارون اون يوتيليز سيت غولاسيون اللي هي في ايكال لوندا فوا ان. الا قال لك كالكولي لا فيتيس ولا لا سيليريتي دون لو فيد راه تنستعملوا هاد لا غولاسيون ديال سي ايكال لوندا زيرو فوا ان. داكور دابا ندوزو لي زوند مونوكروماتيك و لوند بوليكروماتيك. دونك اشنا هي لوند مونوكروماتيك؟ دونك عندنا لوند مونوكروماتيك هي لوند اللي تيكون عندها ان سول لونغور دوند. داكور تيكون عندها واحد لا لونغور دوند. دونك هنا الا خدينا الفيولي عندنا هاد الالوان هذا الفيولي، عندنا البلو، عندنا بلو سيل، لو فير، لو جون، لورانج او لو روج. دونك هادو هما الالوان ديال الطيف. كنتو تعرفتوا عليهم في السنه الثانيه اعدادي، كنا تنديروا ديك الساعه البريزم وتنعطيوه لا ليميير بلونش، وفاش يدوز لنا ديك لا ليميير بلونش من البريزم تيوقع لنا واحد الظاهره ديال لا ريفريكس لا ريفراكسيون باردون، تتوقع لنا واحد الظاهره ديال لا ريفراكسيون وتيخرجوا لنا الوان الطيف اللي هما هادو. داكور دونك هاد الالوان هادو تتكون عندهم لا لونغور دوند اللي هي كل لون عنده واحد لا لونغور دوند. داكور دونك تتكون عندهم واحد لوندا زيرو. شاك كولور هنايا عنده لا لونغور دوند ديالو. داكور الا تنهضروا على لوندا زيرو راه تنهضروا دون لو فيد. داكور دونك لا بروباغاسيون ديال هادي دون لو فيد. دونك شاك كولور هنا تيكون عنده واحد لوندا زيرو تتكون عنده واحد الفريكونس ديالو. داكور دونك هادي هي لوند مونوكروماتيك، يعني عندها ان سول لونغور دوند. داكور دونك هنا اشنا هي لوند بوليكروماتيك؟ مزيان دونك هاد الالوان هادو كاملين الا جمعناهم ودرناهم في واحد السيركل. داكور دونك رسمنا واحد السيركل بحال هكا. داكور وحطينا فيها هاد الالوان هادو. داكور حطينا هنايا الفيولي، حطينا هنايا البلو، حطينا هنا البلو سيل، لو فير، لو جون، لورانج اي لو روج. وهاد لو سيركل هذا دورناه بواحد السرعه اللي هي فائقه. اش يخرج لينا؟ تخرج لينا لا كولور بلونش. تخرج لينا لا كولور بلونش. اشنو هي لا كولور بلونش؟ هو الضوء الابيض ولا اللون الابيض. هاد لا كولور بلونش هي اينوند بوليكروماتيك. علاش؟ لانها تتكون لينا مجموعه من لي لونغور دوند. داكور تتكون فيها مجموعه من لي لونغور دوند، وهاد لي لونغور دوند هما اللي تيمثلوا لينا هاد لي سات كولور اللي كاينين عندنا. هما هاد لي سات كولور اللي عندنا هنا. دونك عندنا هادي تتسمى اينوند اوند بوليكروماتيك. دونك عقلوا مزيان على هاد لوند اينوند بوليكروماتيك. دونك اينوند بوليكروماتيك هي واحد لونسومبل دي زوند مونوكروماتيك. هي واحد المجموعه من لي زوند ديال مونوكروماتيك. داكور هذا هو الفرق بين لوند مونوكروماتيك وواحد لوند بوليكروماتيك. تري بيان. دابا ندوزو الفينومين دو ديفراكسيون. دونك اشنا هي الظاهره ديال الحيود؟ كنا تعرفنا عليها في لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. دابا نتعرفوا عليها في هذه الحاله هذه الى عندنا اينوند لومينوز. داكور دونك هنايا كما تلاحظوا في لا فيغور ديالنا راه ممكن يقول لك تخصي ليا لو غراف ديال لو فينومين دو ديفراكسيون. دونك هذا اللي هنايا هو لو لازير ديالنا، هذا هو لو لازير، وتيعطينا واحد لا ليميير بلون لا ليميير روج وعنده واحد لا لونغور دوند. داكور عنده واحد لا لونغور دوند اللي هي لوندا زيرو. داكور دونك هذا تعطينا واحد لا لونغور دوند. دونك هذه هي لا لونغور دوند لوندا زيرو. هذا اللي هنايا هذا هو لوبستاكل ديالنا. تنحطوا واحد لوبستاكل قدام هاد لو لازير ديالنا، وهاد لوبستاكل فيه واحد لوفيرتور ولا واحد لو فون. دونك هذه هي لوفيرتور ديالنا ولا الفونت. لوفيرتور ولا فونت.
دونك اللي لقيتو راه تتعني لنا هاد الفتحه اللي هنا. داكوغ. وهاد الفتحه هادي كيفاش دايره؟ اوريزونتال. اوريزونتال. داكوغ. دونك هنا ردوا البال لواحد الحاجه. دونك هنايا الا كانت هاد الفتحه اوريزونتال، الا كانت الفتحه ديالنا اوريزونتال تيكون عندنا لاطاش ديال لاطاش اللي تظهر لنا على ليكرون تتكون العكس ديالها، تتكون فيرتيكال. دونك هنا ردوا معايا البال بان الفونت ديفيرون لي طاش. داكوغ. دونك الا كان هادي اوريزونتال لي طاش سيكونوا فيرتيكال، الا كانت هادي فيرتيكال لي طاش سيكونوا اوريزونتال. داكوغ. دونك هادي هي ليكرون ديالنا فاش تظهر لنا فينومين ديال ديفراكسيون. دونك هادي هي ليكرون. داكوغ. ثم عندنا هنايا عندنا هادي لا ديستونس من هنا حتى لهنا، هادي هي لا ديستونس دي. داكوغ اون متر. دونك هادي هي لا ديستونس دي ديالنا. داكوغ. ثم عندنا هنايا واحد لونغل تيتا، هادي هي لونغل تيتا. وهاد لي طاش اللي تيبانوا لينا هنايا هادي هي تنسميوها غروند ال، وهادي هي لارجور de la tâche centrale. هذه هي لا تاش سونترال ديالنا، هذا هو لو لارجور ديالو. تري بيان. داكوغ. دونك من هنايا نخرجوا واحد لا غولاسيون. داكوغ. دونك هاد لا غولاسيون هادي اللي هي تيتا تيوريكمون. دونك تيوريكمون تنخرجوا واحد لا غولاسيون اللي هي تيتا ايغال لوندا سور ا. داكوغ. دونك حفظوا هادي، ما تقولوش ليا منين جبتها، مي حفظوا عقلوا عليها. دونك تيوريكمون هادي تيوريكمون تيتا ايغال لوندا سور ا. داكوغ. دابا ندوزو نجبدو اون اوتر غولاسيون، مي غنجبدوها براتيكمون انطلاقا من الكراف. ولكن قبل ما نجبدوها غنعطيكم واحد الغابيل ماتيماتيك باش نفهمو اكثر. داكوغ. دونك هنا باش نفهمو اكثر غندير لكم واحد الغابيل ماتيماتيك. داكوغ. دونك هنايا ان غابيل. دونك عندنا الغابيل ديالنا. دونك الا خدينا واحد تريونغل، ان تريونغل ريكتونغل، وانطلاقا من هاد تريونغل ريكتونغل غنخرجوا الكوسينيس سينيس او طونجونت ديالنا. دونك هنايا عندنا هذا ا بي سي. داكوغ. دونك هذه هي تيتا ديالنا. دونك هذا هو الضلع المقابل، هذا هو الضلع المحاذي، وهذا هو الوتر. داكوغ. تري بيان. دونك الا بغينا الكوسينيس، شنو هو الكوسينيس؟ الكوسينيس ديال تيتا هو المحاذي على الوتر، المحاذي على الوتر. داكوغ. دونك هذه هي الكوسينيس. بغينا سينوس ديال تيتا هو المقابل على الوتر، المقابل على الوتر. دونك تري بيان. باقي لنا الطونجونت. دونك طونجونت، شنو هي الطونجونت ديال تيتا؟ الطونجونت ديال تيتا هو اما تنديرو سينوس تيتا على الكوسينيس ديال تيتا وتنعوضو هادي هنايا وتخرج لنا المقابل على الوتر. مزيان. دونك هادي اللي بينا نستعملو في لا غولاسيون ديالنا. تري بيان. دونك هنا الى لاحظتوا واحد الملاحظه، غناخدو هذا التريونغل هذا اللي رسم هنايا. دونك هذا هو التريونغل ديالنا. دونك هذا هو التريونغل ديالنا غناخدو. دونك هذا غناخدوه هنايا. دونك عندنا غنرسموه، نعاودو نرسموه هنا. عندنا لاطاش سونطرال هي هادي. داكوغ. ثم عندنا واحد المستقيم تيمر لينا من هنا. داكوغ. وعندنا واحد المثلث تتكون لنا واحد المثلث، وهذه هي تيتا. مزيان. دونك هنايا هذا هو المثلث ديالنا.
وقلنا بان هذا كاملو اش يعطي تعطي لا لارجور ديال لاطاج سونترال. دونك هذا هو لارجور ديال لاطاج سونترال. دونك هنايا بينا نحسبوا الطونجونت ديالنا، بينا نحسبوا الطونجونت ديال هاد الثيتا هادي. دونك اش قلنا بان الطونجونت ديال ثيتا اش تتساوي الضلع المقابل على الوتر. اشنو هو الضلع المقابل؟ هو هذا، ولكن حنا عندنا هذا كاملو. دونك اشنو هو هذا كاملو؟ هو ال، وهذا هو النص ديالو. دونك اش بتكون ال سيغ دو. داكوغ. دونك النص ديال هاد ال هادي هي ال سيغ دو. على اش من ضلع؟ الضلع على الضلع المقابل على باردون، هنا المقابل، الضلع المقابل على المحايد، باردون المحايد، الضلع المقابل على المحايد. حاولوا تصحوا هاد الخطا هادي الله يرضي عليكم. دونك هنايا الضلع المقابل اللي هو ال سيغ دو على المحايد اللي هو هذا اللي هي لا ديستونس دي. دونك هاد لا ديستونس دي بينا نديروها هنا. داكوغ تري بيان. واش يوقع لينا؟ هاد جوج تتنزل لهنايا تتولي ال سيغ دو دي. و تعطينا ممكن يعطيكم في لي دوني اون دون طونجونت تيتا ايكال ان بو بري تيتا، حيت تيتا تري بيتي. داكوغ. دونك فاش تكون عندنا طونجونت تيتا ايكال ا بو بري تيتا، تكون عندنا تيتا ايكال ال سيغ دو تي، وهذه هي لا غولاسيون نيميرو 2. دونك عندنا لا غولاسيون نيميرو 1 هي هذه. دونك هذه هي لا غولاسيون نيميرو 1. داكوغ. وهذه هي لا غولاسيون نيميرو 2. مزيان. دونك d'après la relation numéro 1 et la relation numéro 2 غنخرجوا واحد لا غولاسيون ديالنا، يعني بنا نديرو 2 1 et 2 en déduire que lambda sur A égale L sur 2 D. داكوغ. دونك عندنا لا غولاسيون الاولانيه كما تتشوفوا هنايا عندنا تتساوي لوندا سور ا. داكوغ. ثم عندنا لا غولاسيون الثانيه اللي هي تيتا تساوي ال سور 2 دي. دونك من الغولاسيون الاولى للغولاسيون الثانيه تنستنتجوا هاد لا غولاسيون هادي اللي هي ال سور ا ايكال ال سور 2 دي. تري بيان. داكوغ. دونك هذه هي لا غولاسيون، وحفظوها وضروري غتلقاوها في الامتحان ديالكم. ضروري غتلقاوها مؤكد. واحد 0.5 ولا واحد النقطة غتلقاوها على هاد لا غولاسيون. إلا تحطوا لكم لي زون كون على أكيد بأنه بتحط لكم هاد الديمونطراسيون هادي، لأن هادي هي لا بارتي القاصحة في لي زون. وهاني شرحتها لكم هنا بواحد الطريقة اللي هي جد بسيطة. داكوغ. دونك هنايا إلا قال لكم حسبوا لي ولا كالكولي لا لونغور دون لوندا، اش ديروا نتوما؟ تتلعبوا بهاد العلاقه هادي. دونك لوندا ايكال ال فوا ا سور 2 دي. دونك هادي هي لا لونغور دوند احنا حسبناها. دونك لوندا هي لونغور دوند. داكوغ. الا قال لكم كالكولي ا هي لارجور ديال لوفيرتور ديالنا، كيفاش نديرو؟ هو انه ا égale lambda fois 2D sur L. D'accord. هذا هو. دونك هنا A هو largeur ديال l'ouverture d'ouverture. D'accord. l'unité ديالها هي المتر، والunité ديال لوندا هي المتر. داكوغ. ثم اش باقي لينا هو انه الا قال لك كالكولي ال هي لارجور ديال لاطاش. دونك ال اش تساوي لوندا فوا 2 دي سور ا. داكوغ. دونك ال هي لارجور دو لاطاش. صافي. دونك عقلوا على هاد لي غولاسيون هادي وكون على اكيد بانهم راه بيتحطوا ليكم. داكوغ. الوغ دابا ندوزو الديرني بارتي اللي هي لانديس دو ريفراكسيون. وقبل ما ندوزو لهاد البارتي هادي
غنوريكم واحد جوج الاسئله اللي كانوا تحطوا في واحد الامتحان وطني. دونك هاد جوج الاسئله فهما على الشكل التالي. قال لك اشنو هما سميتو كونديسيون بوغ افوار لو فينومين دو ديفراكسيون. دونك هذا كان تحط لهم في واحد امتحان وطني. دونك قال لك هنا شنو هي كونديسيون عندنا condition pour avoir le phénomène de diffraction. Donc هاد الكونديسيون هادي فهي très simple. كنتو شفتوها في الدرس ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف اللي هي A ولا باردون لوندا supérieur ou égal à A. دونك هادي هي لا كونديسيون. دونك بتحط لي هاد لوندا supérieur ou égal à A. دونك عندك واحد 0.5. داكور. ثم عندنا واحد كيستيون اخرى اللي قال تيقول لك شنو هي لا ناتور دو لا لوميير، يعني شنو هي طبيعه الضوء. لا ناتور de la lumière. D'accord. Donc شنو هي طبيعة الضوء؟ دونك طبيعة الضوء فهي كاين جوج ديال الأجوبة. إما بتقول ليه ناتور أونديلاتوار جاية من أوند، ولا بتقول ليه ناتور ولا أوند إلكترومagnétique اللي كنا شفنا في لا ديفينيسيون ديال لوند لومينوز. دونك électromagnétique. داكوغ. دونك حطيتي ليه لوند اونديلاتوار ولا حطيتي ليه لوند الكترومagnétique فعندك واحد 0.5. داكوغ. ثم ندوزو نتعرفوا على لو دومين فيزيبل و لو دومين نو فيزيبل. داكوغ. دونك عندنا هنايا واحد لو سبيكتر. داكوغ. هادي تتسمى لوندا بالنانو متر. داكوغ. دونك هنايا عندنا لا لونغور دوند تتساوي 400 نانومتر اي 800 نانومتر. دونك هاد لي غايون ولا هاد لي زوند اللي تيكونوا هنايا تيتسماو لي زوند الترا فيولي. داكوغ. هادي لي زوند الترا فيولي. داكوغ. دونك هاد لي زوند الترا فيولي ما تنشوفوهمش حنا بالعين المجرده. ثم عندنا من فوق 800 نانومتر تيتسماو لي زوند انفراروج. داكوغ. دونك هاد لي زوند انفراروج حتى هما ما تنشوفوهمش بالعين المجرده. ثم كاينين دي زوند اخرين. عندنا لي زوند راديو، عندنا لي زوند اريمين، ثم عندنا لي زوند لي غايون اكس، لي غايون غاما. دونك هادشي كامل بتشوفوه الا كملتوا الدراسات العليا ديالكم. دونك حنا اللي تيهمنا هنايا هو هاد الدومين هذا اونتر 400 نانومتر و 800 نانومتر. دونك هاد لي غايون اللي تيكونوا هنا هما اللي تيتسماو دومين فيزيبل. داكوغ. دونك هاد لو دومين فيزيبل هو اللي تنشوفو حنايا. وهنا فاش تيكونوا عندنا لي سات كولور ديالنا، 7 ديال الالوان اللي تنشوفو بالعين المجرده. داكوغ. دونك هنا فاش يكونوا لي سات كولور. داكوغ. دونك هنا فاش يكونوا الالوان اللي تيبانوا لينا حنايا. دونك الفيولي والبلو والروج والاورانج ولو ايتترا. دونك هنا فاش تيكونوا عندنا لي زوند فيزيبل. داكوغ. ثم ممكن يقول لك باغ اكزومبل، عندنا هنايا ان اكزومبل، ممكن يقول لك تعطيك واحد لا لونغور دوند ديال 6.66 fois 10 à la puissance moins 7 mètres. D'accord. Donc هنا تيقول لك هاد لا لونغور دوند واش اوند تنتمي لينا لو دومين دو فيزيبل ولا ما تنتميش لينا. هنا عطاها لك بالمتر. داكور. دونك ضروري خاصك تحولها للنانومتر. وتتعرفوا بانه واحد نانومتر
تساوي 10 على بويسونس موان 9 متر. داكوغ دونك الا بغينا نتحولوا من نانومتر للمتر تنضربوا في 10 أس ناقص 9. الا بغينا نتحولوا من المتر للنانومتر تنضربوا في 10 أس 9. دونك ردوا البال. دونك هذه اش تنديروا لها؟ تنديروا لوندا تساوي 6.66 في 10 أس ناقص 7. بغينا نحولوها للنانومتر تنضربوا في 10 أس 9. تكون عندنا هنا نانومتر تساوي دونك الا حسبنا هذه تعطينا 666 نانومتر. دونك اش تلاحظوا هنا؟ تلاحظوا بان هاد لا لونغور هذا راه اونتر 400 نانومتر اي 800 نانومتر. دونك هاد لا لونغور هذه فهي اوند فيزيبل تنتمي لنا لو دومين فيزيبل. داكور دابا ندوزو لديرنيي باراغراف ديالنا اللي هي لانديس de réfraction. Donc شنو هي l'indice de réfraction؟ c'est très simple. donc هنايا عندنا واحد البريزم. دونك هذا هو البريزم ديالنا الا تشوفوا معانا. دونك هذا هو البريزم. عندنا واحد لا لونغور دوند. هنا عندنا واحد لو لازير. دونك تيطلق لنا واحد لا لونغور دوند. دونك هذا اللازير هذا دونك هذا اللازير تعطينا واحد لا لوميير روج. عندنا تعطينا لوميير lumière rouge. Donc هاد la lumière rouge عندها واحد la longueur d'onde اللي هي لوندا 0 وعنده واحد la vitesse اللي هي c égale 3 في 10 à la puissance 8 متر par seconde. علاش؟ لانه تيتحرك لينا في لو فيد. دونك هنا عندنا لو فيد. داكور عليها تناخدو هنا لوندا 0 و تناخدو c اللي هي 3 fois 10 à la puissance 8 متر par seconde. داكوغ كون كاين عندنا لو فيد هنايا هذا بيكمل الطريق ديالو هكا. ولكن هنا عندنا ان اوتر ميليو. داكوغ دونك عندنا هنا بريزم. دونك هاد لو بريزم هذا فهو تيتكون لينا من لو فيغ من الزجاج. دونك عندنا هنا لو فيد ثم عندنا هنايا الزجاج. دونك هنا شكون اللي تيتبدل لينا الانديس دو ريفراكسيون. دونك عندنا واحد ان هنايا ثم عندنا هنا واحد ان بريم. دونك هاد الغايون هذا ما يكملش لنا هكا. دونك بينكسر يعني بيتغيفراكتا باردون. دونك بيوقع عليه لا ريفراكسيون. داكوغ الانكسار. داكوغ عاد بيخرج عاوتاني من هنا. دونك هنايا فاش تيتبدل لينا الميليو تيتبدل لينا لانديس دو ريفراكسيون. داكوغ دونك هاد لانديس دو ريفراكسيون عنده واحد لا غولاسيون. دونك لا غولاسيون ديالو اللي هي ان égale C sur V. Donc هذه هي la relation ديال l'indice de réfraction. Donc هاد C شنو هي؟ Donc C هي la célérité dans le vide. D'accord. ثم عندنا V اللي هي la vitesse dans un milieu. La vitesse dans un milieu matériel. D'accord. ثم ندوزو نشوفو une autre relation. Donc هنايا عندنا n égale c sur v. D'accord. وكنا تعرفنا على ان c dans le vide هي لوندا 0 fois n. D'accord. إلا بغينا نحسبو la vitesse dans le vide تنديرو لوندا 0 fois n. Donc هادي في le vide. إلا بينا نحسبو هادي في إلا بينا نحسبو لا فيتيس فواحد لو ميليو ماتيريال ترونسبارون تنديرو لوندا فوا ان. دونك هذا فواحد لو ميليو ترونسبارون. داكوغ دونك هنا اش نديرو؟ تنمشيو تنعوضو سي بالقيمه ديالها و تنعوضو في بالقيمه ديالها. سي تري سامبل. دونك اش يخرج لنا؟ تخرج لنا ان ايغال لوندا 0 فوا ان على لوندا فوا ان. دونك اون سامبليفي باغ la fréquence اللي هي n égale lambda 0 على lambda. alors n égale lambda 0 على lambda. هذه هي la deuxième relation ديال l'indice de réfraction. d'accord. donc هنايا هذه هي la relation globale تتساوي لنا n égale c على v égale lambda 0 على lambda. حاولوا تحفظوها راه تستعملوها في التمارين. دونك تنتمنى تكونوا فهمتوا معايا. واذا كان شي تساؤل ولا بان لكم شي حاجه ما فهمتوهاش هنا حاولوا تخليو لي التعاليق ديالكم وحاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. اي بون كوراج اي الله يسر لكم.